عمو بس تشوف صورك القديمة شو بتحس؟ والله يا عمو بتذكر الأيام الماضية، أيام الخوالي، أيام الأمان، أيام الخير. كان نهر بردى سبع فروع بدمشق، رئة دمشق كانت محلاها، كلها أيام خير كانت. الله يجيرنا على الأيام هي اللي مقضيناها واللي هلا جاي. الله يسترنا يا رب يا عم. الله هيك آمين. أولادنا هيك أيام تكون بيضة يرتاحوا فيها، يآمنوا فيها، يكونوا أمينين يا رب. آمين يا رب العالمين. خليك. الله شكرا لك. الله يرضى عنك. بتمنى الواحد يرجع صغير ويخلص من هموم الدنيا، يكون بس يكون واحد صغير وعايش حياة بساطة. كل ما كبر تعقد الحياة، فبيتمنى الواحد انه ترجع الايام لما يكون الانسان صغير، حياة احلى من هلا. كل ما كبر الواحد تعقد الحياة اكثر بصير. صح، مزبوط كلامك. بتتمنى ترجع صغير؟ هذا امنيات يعني غير صعب تتحقق، يعني الامنيات هاي امنيات مستحيلة مو صعبة يعني. يا ريت كل انسان يعني بيتمناه بيحصل عليه. فكل انسان بيتمنى يرجع صغير ويخلص من هموم الحياة اللي بتتراكم كل ما كبر بالعمر. الواحد بتزيد مصاعب الحياة، بتزيد مراكم، خاصة الواحد بيتجوز بصير عنده أولاد، بتكتر همومه وتكتر مشاكل مصاعب الحياة. أما يكون صغير الواحد ما عنده هم، ما عنده مسؤولية، بدور بس على الفرح والسعادة الواحد. صح، مزبوط كلامك. شكرا لك. أهلين فيكي، هلا. بفرح من كل قلبي. ليش؟ لأنه أيام حلوة كانت غير هاي الأيام. شو اللي بيخطر على بالك بس تشوفه أول شيء بتتذكره؟ بتذكر اللي كانوا معي، هلا وين صاروا؟ وين؟ كله برات البلد وكله يعني الوضع صار محزن ومبكي بالوقت الحالي يعني. الله يلم شملكم يا رب. امين يا رب. شكرا لك. اهلا وسهلا. ايام الشباب يعني بتحسر على عمري والله. لساتك شباب. هلا هيك الواضح، بس يعني وقت تشوف صور القديمة اكيد. شو الشيء اللي بتتذكره بس تشوف الصور القديمة؟ الطفولة. شو في موقف هيك له ذكرى عندك حلوة بس هيك تشوف صورة بيخطر على بالك؟ منظر. ما في شيء شيء معين ولا بأيام الطفولة؟ لا. بحس بطفولتي وحياتي مع أهلي وأخواتي، يعني بحس ب أحسن ما هلا أنا كبير، بحس في. شو شعورك هيك أنت بس تشوفهم؟ شو شعورك؟ يعني بنبسط. تكون مبسوط؟ طبعا. بتتمنى لو هالماضي يرجع؟ ما برجع، بتمنى. بس بتتمنى؟ بتمنى بس ما برجع، مستحيل. برجع انت برايك؟ لا اكيد لا. خلاص. شكرا لك. اهلا عفوا. عندك مشكلة عمو بعرض الحلقة على النت؟ مشكلة؟ لا ما في مشكلة عمو، ما في مشكلة. شكرا للطفك. اهلا وسهلا. لا. شكرا لك. هلا. عندك مشكلة بعرض الحلقة على النت؟ لا لا. عندك مشكلة بعرض الحلقة على النت؟ لا عرضوها. شكرا. اي مشكلة؟ عندك مشكلة بعرض الحلقة على النت؟ لا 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 لا، ما في ابدا. عندك مشكلة بعرض الحلقة على النت؟ ما عندي مشكلة، لا.